Hello everyone, how are you today? This is session 2 and today we will talk about days, months and seasons. ازيكم عاملين ايه؟ دي session 2 هنتكلم النهاردة عن أيام الأسبوع وشهور السنة وفصول السنة. Days of the week عندنا 7 أيام في الأسبوع وهما Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. وعايزين بس نعرف انه ترتيب ايام الاسبوع بيختلف من الدول العربية للدول الاجنبية. فمثلا عندنا في دول زي اليو اس اي زي امريكا مثلا وبريطانيا عندهم اول يوم في ايام الاسبوع هو المانداي وهو يوم الاثنين، وعندهم اخر يوم في الاسبوع هو السانداي وهو يوم الاحد، لان عندهم الاجازة بتكون يوم الاحد. احنا عندنا يوم الجمعة هو الاجازة لكن هم عندهم يوم الاحد هو الاجازة. فالمانداي هو Monday is the first day of the week. Sunday is the seventh day of the week. Monday أول يوم في الأسبوع لكن Sunday سابع يوم في الأسبوع. عندنا months of the year. في ملاحظة مهمة جدا هنا إنه شهر اسمه month لكن شهور اسمها months. مفيش حاجة اسمها months ولا months خالص، هي المفرد شهر. month بنخلي لساننا يطلعش واحنا بنقولها month، لكن الجمع لما بنحط له اس بيبقى months. ف months of the year are January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. عندنا seasons of the year فصول السنة وهم summer, winter, spring, fall or autumn. summer اللي هو فصل الصيف، winter فصل الشتاء، spring فصل الربيع، fall و autumn فصل الخريف. طيب دلوقتي عندنا سؤال what's your favorite season؟ ممكن السؤال ده تسأله لأي حد أو ممكن السؤال ده يتسألك. طب لو حد سألهولك هتجاوب بإيه؟ My favorite season is وتقول summer, winter, spring, fall, autumn، تقول فصل من فصول السنة. كان في جيم كده ان انا بوريكوا صورة وتقولوا لي شايفين فيها ايه او to describe the picture. احنا دلوقتي عندنا مثلا في الصورة دي ايه؟ summer فصل الصيف، coconut جوز الهند، slippers يعني شبشب، sea بحر، beach يعني شاطئ، sunglasses أو نظارات شمسية، sand رمال، sun شمس، hot سخن. الصورة التانية معانا winter ice يعني تلج، rains أمطار، freezing يعني حاجة بتتلج، cold بارد. الصورة التالتة معانا spring الربيع، flowers ورود أو أزهار، trees يعني أشجار، butterflies يعني فراشات، colors ألوان، birds طيور أو عصافير. الصورة اللي بعد كده fall أو autumn فصل الخريف، falling leaves أو أوراق متساقطة. وهنبتدي دلوقتي في البارت التاني وهو simple present tense أو زمن الماضي البسيط، وهنتكلم عنه فيه. هو بيتكون من حاجتين، الverb plus s أو الverb زي ما هو. طب امتى بحط s في الverb وامتى بسيبه زي ما هو من غير أي إضافات؟ عندنا مع الpronouns I, you, we, they
بحط الفيرب بدون أي إضافات، لكن عندي في he she و it بحط الفيرب plus s. طب يعني ايه أصلا زمن المضارع البسيط ده؟ ده زمن أنا بستخدمه علشان أعبر عن حاجة حقيقية أو عادة زي ما هنشوف كمان شوية. في keywords أو كلمات دالة على الزمن ده، إيه هي؟ زي always, often, usually, sometimes, seldom. عندنا اليوسج بتاع ال present simple tense وهو بيستخدم للتعبير عن ال habits أو العادات، زي I always play football on Friday. أنا دائما بلعب كرة القدم يوم الجمعة. أو للتعبير عن ال facts أو الحقائق، زي He studies at the faculty of arts. هو يدرس في كلية الآداب، ودي حاجة حقيقية، فمش محتاجين أي زمن غير ال present simple tense، زمن المضارع البسيط. طيب عندنا examples برضو دي ناقشناها في الكورس. he plays football. طب ليه ليه plays؟ علشان he بياخد ال verb plus s. رحمة wants to study. we go home. they eat fish. the cat drinks milk. وهنبتدي دلوقتي بقى في جزء الفوناتكس، ال differences between P و B، البا والبا. والدرس ده مهم قوي عشان من أكتر الحاجات المهمة اللي بتأثر جدا في النطق، وبتأثر بدرجة الفلوينسي أو الطلاقة بتاعتنا في اللغة. في ده كان فيديو لعمر عبد الرحيم بيشرح الفرق بين ال P وال B. فعندنا الفرق بين ال P وال B، إن وأنا بنطق ال P لازم يكون في هوا طالع من بقي كده P P، لكن ال B مش محتاجة إن أنا أطلع أي هوا من بقي فبقول B. فالفرق بينهم P و B، P و B. زي الأمثلة دي: buy pie, bay pay, bear pear, bet pet, bill pill, bin pen, bore pour, cup cup, big pig. وكده خلصنا الجزء اللي فات، وهنبتدي كنا في جزء الأغنية، كنا بنتناقش أغنية Open Your Eyes بتاعت ماهر زين وعرفناها بالتفصيل، وقعدنا نقولها كلها كل الأغنية بالظبط، ونبراكتس البرونسيشن والكلمات الجديدة بتاعتها. ووصلنا لآخر حاجة خالص وهو الإيديوم. والإيديوم النهاردة هو kill two birds with one stone. kill two birds with one stone يعني يقتل عصفورين بحجر. وده زي مثل مشهور قوي او حاجة مقولة مشهورة جدا عندنا في العربي، فدي معناها ان انا بعمل حاجتين في نفس الوقت، بستغل الوقت، وقت الحاجة واحدة في حاجتين في نفس الوقت بعملهم. زي I read the book while I was in the metro. I killed two birds with one stone. بس كده تكون خلصت السيشن بتاعتنا. Thank you and good luck.